السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في الحصة السابعة مع النمط الظاهري والوراثة. يمثل مجموع الصفات الظاهرة على فرد ما نمطه الظاهري. يمكن ملاحظة الصفات مباشرة على مستوى العضوية، كما يمكن ملاحظتها على المستويين الخلوي والجزيئي. الإشكاليات: هل توجد علاقة بين المستويات المختلفة للنمط الظاهري؟ النمط الظاهري على مستوى العضوية. الدريبانوسيتوز مرض فقر الدم هو أكثر أمراض الكريات الدموية الحمراء انتشارا، حيث يصيب الملايين من الأفراد في العالم، خاصة سكان إفريقيا الوسطى. في الظاهر لا يمكن التمييز بين فرد مصاب بمرض فقر الدم المنجلي وفرد سليم. تتمثل أعراض هذا المرض في فقر الدم مزمن شديد بسبب انخفاض نسبة الهيموغلوبين. تتخلله أزمات فقر دم حادة مع ازدياد مفاجئ لحجم الطحال، ونوبات مؤلمة خاصة على مستوى المفاصل. النمط الظاهري على مستوى الخلية. تظهر الكريات الدموية الحمراء عند شخص سليم على شكل أقراص نيرة مقعرة الوجهين، تسري في كل الأوعية الدموية حتى الشعيرات الدموية، وذلك لقدرتها على تغيير شكلها. أما الكريات الدموية المريضة فيكون لها شكل منجلي، لهذا سمي بفقر الدم المنجلي. تكون صلبة وسهلة الإتلاف في مجرى الدم، مما يسبب فقر دم. إضافة إلى هذا، فإن الكريات الدموية الحمراء المنجلية لا تستطيع تغيير شكلها كالكريات الطبيعية، فلا تنتقل بحرية في الشعيرات الدموية، فتعمل على تباطؤ دوران الدم، محدثة أضرارا في الأعضاء التي لا ترتوي جيدا بالدم.
النمط الظاهري على المستوى الجزيئي: يعود اللون الأحمر للكريات الحمراء إلى وجود صباغ أحمر ذو طبيعة بروتينية يدعى الهيموغلوبين. يعتبر هذا الأخير البروتين الأكثر غزارة في هيول الكريات الحمراء، حيث يحتوي كل منها على 300 ألف جزيئة هيموغلوبين. يرتبط الهيموغلوبين مع الأكسجين مشكلا خضاب دم مؤكسج أوكسي هيموغلوبين، كما تظهره المعادلة التالية. ينحل الهيموغلوبين العادي في هيول الكرية الحمراء مهما كانت حالته، مؤكسج أو غير مؤكسج. أما عند الشخص المصاب فيكون الهيموغلوبين عند نقص الأكسجين قليل الذوبان، حيث يشكل شبكة من الألياف الصلبة في الهيول الكرية الحمراء، فتتشوه بذلك الكريات الحمراء ويصبح لها شكل منجلي، فتصبح حينئذ سريعة الإتلاف، ويرمز له أو للهيموغلوبين غير العادي ب HbS. خصائص مختلف مستويات النمط الظاهري عند شخص سليم وعند شخص مصاب بفقر الدم. تتمثل خصائص مختلف مستويات النمط الظاهري لمرض فقر الدم المنجلي في: أولا على مستوى العضوية: فقر دم حاد، وهن، اضطرابات تنفسية قلبية ودموية، دوران دم غير عادي. على المستوى الخلوي: انخفاض عدد الكريات الدموية الحمراء وتغير شكلها من هلالية أو منجلية، تؤدي هذه الأخيرة إلى انسداد الأوعية الدموية وبالتالي عدم تروية الأنسجة بالدم وحرمانها من الأكسجين والغذاء، مما يؤدي إلى الوفاة. أما على المستوى الجزيئي: يكون الهيموغلوبين عند نقص الأكسجين قليل الذوبان، ويشكل شبكة من الألياف الصلبة في الهيولة الخاصة بالكريات الدموية الحمراء. الخلاصة: يتجلى النمط الظاهري على كل مستويات التنظيم: العضوية، الخلية، والجزيئية. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.